يا أهل يثرب لا مقام لكم بها، قتل الحسين فأدمعي مدرار. قتل الحسين فأدمعي مدرار. الجسم منه بكربلاء مضرج، الجسم منه بكربلاء مضرج، والرأس منه على القناة إذار. والرأس منه على القناة يدار. يقول الراوي: لما نادى بشر بن حذلم في المدينة وأخبر الناس بقتل الحسين، لم تبقى في المدينة مخدرة ولا محجبة إلا برزن من خدورهن ضاربات خدودهن، وضجت المدينة ضجة واحدة. وان جملة من خرج من المخدرات هي مولاتنا أم البنين زوجة أمير المؤمنين. يقول: كان على كتفها طفل للعباس حتى دنت من بشر تسأله عن الحسين. يقول بشر: رأيت امرأة كبيرة تحمل على عاتقها طفل وهي تشق الصفوف نحوي، استقبلتني قائلة: يا بشر، أعندك خبر عن الحسين عليه السلام؟ جرح عباس دمعات وشلها يمه ومصاب ونحل ضلوعي وشلها أنا وشلها المثل تعيش المن وشلها بعمر ما بقمر يضوى علي يا يمه. وويلا شنو هالحجاز، بعمر ما بي قمر يضوي علي. وين تروح بعد ام البنين؟ الدار الحسين. مولاتي زينب مخلية علوية ورا الباب واقفة. علوية: ما نريد وحدة تطب علينا، لقد خزينا من كثرة النظر إلينا. ما نريد وحدة تباوى علينا، نريد نقعد بدار الحسين وحدنا ونبكي. شلون موقف هذا؟ شلون كلام؟ تجي أم البنين تدق الباب، من وافد على زينب. جيت على زينب، قالت لها زينب: ما تريد الوافد؟ مو أنا جاية واسي وعزي؟ قالت لها: ما تريد، أنت من آل عقيل، لا، اذهبي إلى دارك، روحي لبيتك. نعم البنين بعد شو تقول؟ قالت لها: اذهبي لزينب وقولي لها إن أمها على الباب. الله، سمعت زينب يمه أم البنين. هنا مولاتي زينب صاحت: يا الفواطم فكن الباب وتلقن شريكتنا بالمصاب يا يمه. لك حالة نياحة، لك دمعة هالليلة، ها؟ تدري من عندك حاجة تريد تروح بسفر، توكل على الله ونقرأ سورة الفاتحة لأم البنين، ها؟ تسهيلا للأمور. أم البنين السهل الأمور، لكن نريد بدمعة هاي الليلة. وتلقن شريكتنا بالمصاب. والله هاي ام البنين ونسل الاطياب راحوا لها شبول 4 حساب. يما بلبن هربوا وبلبن هربوا وزاجين الانساب. اجت ام البنين ودقت الباب وزينب واجبه والدمع سجاب يا يما. ما حد لها زينب. وشافت ام البنين صاحت قوما لها هنا يا الاحباب وخل تتعاونوا ويانا على المصاب. التقت زينب وام البنين، ام البنين الصيح وولداه وحسينا، مولات زينب الصيح واخاه وعباسه. وهذا الموقف وهاي المعاني المؤلمة. هنا ام البنين عندها نجدة تريد تنشد زينب. والله عليا من السولف ويا زينب، تريد تحكي وياها. شد قلها:
تقلها عن عباس صاحت سولف لي يما وفى لو ما وفى وياك محكي لي يا يما سوى قمر هاشم كفيلي كان وصيت عليك يا زينب منين النوم يا زينب يجيلي وظلت تسعر النار بدليلي اذا عباس قصر بالطفى انساه وظل طول العمر زعلانه وياه يا يمه هذا ابن الكبير الحلم القاه ربيته وتعبته هواي برباش تقولين يما اخو زينب ما قصر لانها تصيح يا يما ايش تقولين ترى العباس ضحى بروحه الحسين يما عفت على النهار والراس نصين جفوفه مقطعه والسم العين اخوت معدلين وخوش خوان اهل فزعه يا يمه وكلهم حنان عفتهم نومه يا يمه على التربان لو يم الظهر ما ينكسر كان هنا ام البنين تقعد وحدها شو السولف والله تقول بحسين كون الزمن ينعاد وتصد لعين وتاخذ مراد يا يمه الله حارق قلبها الحسين للبس صدق ملبوس العياد وفدوى الغوالي لابو السجاد يما لنحب اظل طول السنين نوب الفقدهم نوب الاحزين شنو هذا الوفاء يا مولاتي كانوا الي قرة العين 4 وليد كيلوم 100 بعد تدخل على علويات تباوع الهين شلون حال زينب ما حد عرفها تدخل للمدينة أخيها محمد بن العلوية يقول للإمام زين العابدين قل لي هذه الغريبة أن تنحي وجهها الله يا غريبة عمي هاي زينب المسبية أخوها ما عرفها شلون حالك يا زينب تدخل للدار مولاتي العليلة ما عرفتها هاي المرة منين دخلت علينا يعين قلبك يا زينب ام البنين تقول مدربك عليهم لو عليك شمسة والسبي يا يما بيك لك حالة نياحة ودمع لام البنين بالحاجة شمسة والسبي يا يما بيجان من شد الحبل زرقات ديجان يا يما وصاير لون كان يشبه بيجان يا ريت ويا كان بذيك المسيا قول تمنيت حاضرة ويا كان يما زينب يا ريت ويا كان بذيك المسيا ولم بعبايتك المنسبية واسقف صوتهم يما بايديا ولا خلي الشمر يسطر رقيه يما يا ريت القمر حي اليوم ما مات وفصل الجن من البيرغ عبايات ولا يحدون بضعون العزيزات ولا ينقال الجن يما السبيات شد المرض بام البنين مرض مو مرض البدن كذلك لا مرض الروح على فراق اولادها وفراق الحسين شو تقول بالله تقول تون ام البنين وحالها شلون بساعات المنية وتجري العيون ليش بالله اسمعني كل من مفارق امه تدري شو مسوي انا واحد من الناس
شيل نعشها على اجتافك وتصيح لا اله الا الله. لكن ام البنين اولاد ما عدها، هنا تفكر من اللي يشيل جنازتها. اسمع يا موالي، اقول تون ام البنين وحالها شلون بساعات المنية، وتجري العيون رادت ولدها بس يحضرون، تقول اريد الولد ويا اللي يدفنون ويشيل النعش فوق المتون، ولابس نقابه ويا اللي يعزون. هنا يدخل عليها الامام زين العابدين، يما شوفك تعبانه اليوم صحتك، شو تقول لها؟ ابيات الدعاء ونسألكم الدعاء بدمعتك. تقول له يا يما يا علي لو قرب وعدي ادفن يا يما بدال ولدي. حرقا قلبك يا غيورها، عيدهن لك عيدهن لك لأم البنين. يا يما يا علي انا لا قرب وعدي ادفن يا يما بدال ولدي. يما ومن كربلة ترابات عند حضن يا يما جوا خدي، انا اريد انحضر ابوك بوسط الحدي. مأجورين ان شاء الله، واجرنا واجركم ان شاء الله على صاحبة هذه الليلة مولاتي ام البنين. وانت قاعد